سلام، اليوم حنخدم لكم les mignardises. هما في الاصل les croquantes، هما في الاصل حلويات français، وهنا في الجزائر مازال ما همش معروفين بزاف، هما الاكثر في تونس اللي يخدموهم. Alors واش عندنا؟ عندنا مكسرات، اي مكسرات. هنا عندي انا اللوز effilé. شوفوا، تجيب اللوز effilé، تجيب الجلجلان، تجيب باللوز مرحي، تجيب ال pistache، تجيب اي حاجه، المهم اي مكسرات. وعندنا هذا السكر spécial، هذا السكر florentin. وشنو هو السكر florentin؟ هذا هو، هايديك، هذا هو بودرة florentine، le sucre croquant. Alors هذا شوفوا، كي تشريو شريو قسمه راكو حتخدموا عليه، على خاطر يفسد هذا، كي يدخل الهواء يتحجر، يولي حجره. ولا اشريو paquet اللي يتغلق هكذا، بصح سيو تخدموا به، parce que هذا ما يقعدش، تشريو زيادة غير خساره. اشريو بالميزان déjà parce que غالي، اشريو غير بالميزان على خاطر يفسد. Alors قلت لكم مش لازمنا المكسرات. عندنا الكيل تاع المكسرات نفسه الكيل تاع le sucre هذا florentin. Alors هنا انا شحال عندي؟ عندي 80 غرام تاع هذا لوز effilé، وعندي 80 غرام تاع le sucre croquant هدايا. نخلطوهم très bien، نخلطوه. وهذا يتخدم في ال moule تاع السيليكون، في هذوك الصغار، ومن بعد الداخل يتعمر. الداخل عمروه باش تحبوا تعمروه بالكاناش، تحبوا تعمروه باللوز، اي حاجة تعمروا بها. كيفاش هادو les mignardises فاش يجوا في les moules تاع السيليكون هادو الصغار، ما يجوش الكبار. وكيفاش نديرو؟ هكذا، نعمروها، نخلوها bombée. علاش؟ على خاطر هذا من بعد يذوب، ونحفروها في الوسط ونعمروها. Alors المطعم ما ديروش هكذا، هكذا ما تجيكم والو. لازم يكونوا هكذا فايضين، لازم تكون فايضه، séparée برك شوية هنا هكذا، ونحطوها في ال four سخون ونعسوها. غير تشوفوها حبطت والحراف حمارو، نحيوها، ومن بعد نعبزو لداخل بحاجة باش نتقبوها داخل باش نعمروها. Alors ما نحطوش سوا سوا، نحطو الكيله هكذا، تجي الكيله معمره très bien. Alors voilà، شوفوا كيما قلت لكم، ديروا الكيله bombée، ما ديروهاش سوا سوا، خاطر كي ديروها سوا سوا ومن بعد ما تلقاو والو تحتها. ندير انا في هذا ونزيد ندير فيه هادو تاع نص دويره، يجي تاني شباب. كما قلت لكم، حطوه في ال four، بصح عسوه، على خاطر تمتم هو يحبط السكر وتمتم يذوب. Alors عسوها ما تتحرقش. هكذا قلت لكم، عمروها مليح الكيله، وغير تخرجوه من ال four سخون نحفروها في الوسط قبل ما تبرد، خاطر كي تبرد خلاص تولي بعد تتكسر. نكمل انا هادوما، نكمل حبات هادوما مدورين ونحطهم في ال four ومن بعد نولو. شوفوا هنا، غير تخرجوهم من ال four ديروهم هكذا. هنا ماناش حنتقبوهم، علاه؟ المدورين نتقبوهم بحاجة كيما هذه، هنا ماناش حنتقبوهم. علاه؟ على خاطر الشكل تاعنا هاو من تحت، من بعد كي نعمرو حنا نعمرو من تحت. هنا نديروا لهم هكذا باش يخرج la forme، تخرج لنا من تحت وهما.